السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بالف خير. الفيديو اليوم ان شاء الله غنهضروا على لي زاكس دو سيميتري دو فيغور اوزيال. يعني شنو درنا في الفيديو اللي داز؟ علاش هضرنا على سيميتريك دو فيغور اوزيال، هضرنا على التماثل بالنسبه للاشكال الاعتياديه. التماثل دابا غادي نشوفوا لي زاكس غنهضروا على اش؟ غنهضروا على لي زاكس يعني هاد لاكس هذا اللي هو دي، يعني كيفاش كيكونوا في الاشكال الاعتياديه بالنسبه لاش؟ بالنسبه للتريونغل ايزوسيل، بالنسبه للتريونغل ايكيلاتيرال، بالنسبه للوزونج، بالنسبه للريكتانغل وبالنسبه للكاري. هادشي اللي عندكم في المقرر ديالكم. دونك لي زاكس دو سيميتري محاور التماثل ديال اش؟ ديال الاشكال الاعتياديه اللي معروفين: مثلث، المربع، المستطيل ثم المعين. بالنسبه للمثلث عندنا جوج ديال الحالات: المثلث متساوي الساقين اللي هو تريونغل ايزوسيل، وبالنسبه للمثلث المتساوي الاضلاع ايكيلاتيرال. تري بيان. اول حاجه غنشوفوا تريونغل ايزوسيل، يعني تريونغل ايزوسيل المثلث متساوي الساقين كيفاش كيكون عندنا هذاك لاكس دو سيميتري. داكوغ، نشوفوا اول حاله غنشوفوا لاكس دو سيميتري ديال اش؟ ديال تريونغل ايزوسيل باللغه العربيه: مثلث متساوي الساقين. مثلث متساوي الساقين كيكون بحال هكا. مثلث ديالنا متساوي الساقين، هذا كيساوي لنا هذا. داكوغ، يعني كيكون على هذا الشكل. هذا القاعده ديالو، لا باز ديالنا. عندنا المثلث ديالنا غنسميوه مثلا ا او بي، مثلا لا ا بي سي، غنسميوه ا بي سي. تري بيان. بالنسبه للاكس دو سيميتري ديال هذا المثلث هذا في نظركم فين غادي يكون؟ لاكس دو سيميتري ديالنا هو هذا الذي يمر، هذا المستقيم الذي يمر من لو بوين ا. تري بيان. هنا بالنسبه للتريونغل ايزوسيل هذا هو لاكس دو سيميتري ديالو دي، يعني التريونغل ايزوسيل ان اكس دو سيميتري، عنده واحد لاكس دو سيميتري. سيت اكس منين كيدوز في نظركم؟ كيدوز من لو سومي، دائما كيدوز من لو سومي ديال هاد التريونغل ايزوسيل. لو سومي ديالنا يعني كيدوز من الراس ديال هاد المثلث ديالنا. سومي برينسيبال، لو سومي برينسيبال، ما دوزوش ليا من هنا ولا من هنا، راه لو سومي برينسيبال يعني القاعده اللي كيجلس عليها، ما كندويوش عليها، كندويو على الراس اللي كيبان لكم في الفوق. تري بيان. هذا هو لو سومي برينسيبال. لي بيسيكتريس دو سون اونغل اي لا ميدياتريس دو كوتي اوبوزي. شنو كتعني لنا هذه؟ راه قال لك بالنسبه لهاد لاكس ديال هاد المثلث ديالنا فهو بحد ذاته بيزيكتريس ديال هاد لونغل بي ا سي. بيسيكتريس، شنو هي بيسيكتريس؟ هو منتصف ديال واحد الزاويه. شنو هو المنتصف؟ منتصف الزاويه هو واحد المستقيم الذي يقسم الزاويه الى زاويتان متقايستان، يعني هاد الزاويه كتساوي لنا هاد الزاويه. اول حاله شنو الخاصيه ديال لاكس دو سيميتري ديال لونغل ديال تريونغل ايزوسيل؟ عفوا، شنو قلنا؟ كيمر من اش؟ كيمر من لو سومي برينسيبال. هذه اول حاله. ثاني حاله فهو اش؟ هو بحد ذاته بيسيكتريس ديال لونغل، ديال هاد لونغل لي سومي ديالها ا، وبحد ذاته اش؟ لا ميدياتريس دو كوتي اوبوزي. شنو هو لا ميدياتريس؟ هو المستقيم الذي يقسم القطعه الى قطعتين متقايستين ويمر من منتصفها والعمود عليها. دونك عندنا هنا واحد تعامد هنايا، وعندنا هنا عاود جوج ديال الحركات متساويين، يعني كيدوز لينا اش؟ يعني شنو هي ميدياتريس؟ ميدياتريس ديال القطعه بي سي، ديال لو سيغمون بي سي. يعني اش؟ الخاصيه الاولى ديالنا هاد محور التماثل دي بحد ذاته اش؟ بحد ذاته اش؟ يعني بيسيكتريس ديال لونغل بي ا سي، وبحد ذاته اش؟ بحد ذاته اش؟ ميدياتريس دو سيغمون بي سي. داكوغ،
يعني ميدياتريس ديال بي سي. عندنا جوج ديال الخاصيات وبيان سور كيمر لينا دائما لو سومي برينسيبال ديال تريونغل ايزوسيل. تري بيان، هادو هما الخاصيات ديال هاد الاكس دو سيميتري ديال تريونغل ايزوسيل. اول حاجه هذاك لاكس دو سيميتري بحد ذاته بيسيكتريس ديال هاد الزاويه بي اس سي اللي السومي ديالها برينسيبال اللي هو 1 وبحد ذاته ميدياتريس ديال الكوتي اوبوزي لهاد السومي، يعني الكوتي يعني هاد الضلع المقابل للراس ديال المثلث. داكوغ تري بيان، فهو ميدياتريس. تري بيان، شوفوا الحاله الثانيه ديال تريونغل ايكيلاتيرال. تريونغل ايكيلاتيرال بينا نشوفوا حتى هو لاكس دو سيميتري ديالو باللغه العربيه عندنا بينا نشوفوا لاكس دو سيميتري ديال المثلث متساوي الاضلاع وليس متساوي الساقين. متساوي الساقين هو ايزوسيل، تريونغل ايكيلاتيرال هو متساوي الاضلاع. كيكون على هذا الشكل تريونغل ايكيلاتيرال يعني كيكونوا الاضلاع كلها متساويين، هاد الضلع الاول وهاد الضلع الثاني وهاد الضلع الثالث، مثلا نسميوه ا بي سي، يعني هذا كيساوي لنا هذا كيساوي لنا هذا، يعني كلشي داكشي متساوي. دونك في نظركم واش هاد تريونغل ايكيلاتيرال واش عنده غير واحد الاكس دو سيميتري؟ واش عنده غير واحد الاكس دو سيميتري؟ لا، مادام انه ايكيلاتيرال يعني راه عنده ثلاثه. يعني ها الاول كيدوز من ا والعمودي على الكوتي اوبوزي بي سي، يعني رديتو البال يمر من ا والعمودي، يعني اش عندنا هنا كيساوي لينا هنا. عندنا واحد اخر واحد الاكس دو سيميتري ها هو كيمر لينا من بي والعمودي على هنا على ا سي، وهاد البلاصه كتساوي لينا هنا لان هذا بحد ذاته ميدياتريس ديال ا سي. وعندنا عاود كيدوز لينا حتى من سي وكيكون عمودي لينا على ا بي وميدياتريس ديال سيغمون ا بي. دونك تريونغل ايكيلاتيرال شنو عنده 3 axes de symétrie. 3 axes de symétrie، ثلاثه ديال المحاور ديال التماثل. وهاد لي 3 axes de symétrie sont les médiatrices des côtés et les bisectrices des angles. شنو كيكونوا هاد لي 3 axes بحد ذاتهم اش؟ sont les médiatrices des côtés et les bisectrices des angles. Les bisectrices et les bisectrices des angles. أعيد وأكرر، بالنسبة للتريونغل ايكيلاتيرال بغينا نهضروا على لي زاكس دو سيميتري ديالو. عنده 3 زاكس دو سيميتري، عنده 3. هاد لي 3 زاكس بحد ذاتهم لي ميدياتريس دي كوتي او لي بيسيكتريس دي زونغل، يعني لي ميدياتريس اي لي بيسيكتريس. نمشيو للحاله الثالثه نشوفوا الشكل الاعتيادي ديال الفيغور ديال لوزونج. بينا نشوفوا لاكس دو سيميتري ديال واحد اللوزونج ديال اش؟ ديال المعين. شنو كنعرفوا على المعين؟ فهو عنده 4 ديال الاضلاع متقايسه وعنده 2 ديال الاقطار اللي هما متعامدين. تري بيان، حنا نشوفوا الرسم عندنا المعين ديالنا. المعين كيكون على هذا الشكل، المعين كيكون على هذا الشكل. هذا هو المعين ديالي، مثلا سميتو ا بي سي دي. تري بيان، في نظركم شحال عنده ديال لي زاكس باينين؟ شنو هو؟ فين ما تسمعوا اكس غير من عقلكم. الاكس يعني كيقسم لينا واحد البلاصه الى 2 البلايص كيكونوا متساويين. فهمتوا شنو قلنا؟ ملي كطويو الورقه كيجي الشكل فوق الشكل. دونك اش يعني شحال من اكس دو سيميتري؟ عنده 2. ها الاول وها الثاني، ها الثاني. تري بيان، ان لوزونج ا 2 axes de symétrie. عنده اشنو؟ 2 axes، عنده
deux axes de symétrie. Deux axes de symétrie. اشنا هما هذوك لي زاكس دو سيميتري؟ هما لي دياغونال، الاقطار ديال المعين، قطري المعين. القطري دائما كيكونوا متعامدين ديال المعين. تري بيان. يعني les axes sont les diagonales de losange ديال هاد اللوزونج هذا. تري بيان. ils sont perpendiculaires كيكونوا كيكونوا متعامدين. داكوغ. et coupe en leur milieu كيكونوا متعامدين وكيتقاطعوا علينا في المنتصف، يعني كيتقاطعوا لنا في المنتصف. داكوغ. تري بيان. يعني يعني هاد المسافه كتساوينا هاد المسافه، وهاد المسافه كتساوينا هاد المسافه. Très bien. Si les diagonales d'un quadrilatère sont perpendiculaires، إلا كانوا جوج ديال الأقطار ديال واحد الشكل كيكونوا perpendiculaires، يعني كيكونوا متعامدين. شكون فاش متعامدين؟ كيكونوا متعامدين في المنتصف en leur milieu. شنو كنهضروا على واحد اللوزونج. دونك مثلا عندكم في واحد التمرين، مثلا في الامتحان ولا تمرين عادي عندكم في القسم، عطاكم الاستاذ واحد الشكل بحال هكا، ما عرفتوش نتوما بلي واش لوزونج ولا مربع، مازال ما عرفتو. دونك عطاكم بلي هاد لي دياغونال ديال هاد اولا الاقطار لي دياغونال هما هادو الاقطار ديال هذاك الشكل متعامدين وكيتقاطعوا في نفس المنتصف. دونك كنهضروا على واحد اللوزونج. تري بيان. بغيت اكرر بالنسبه للوزونج شنو استفدنا من هاد اللوزونج على لي زاكس دو سيميتري. لي زاكس دو سيميتري عنده جوج ديال لي زاكس دو سيميتري. هادوك لي دو زاكس سون لي دياغونال ديال هذاك اللوزونج، فهما بحد ذاتهم الاقطار ديال داك المعين. نشوفوا الشكل الاخر اللي هو الريكتانغل. دابا غنشوفوا الريكتانغل اولا المستطيل. غنشوفوا الشكل ديال الريكتانغل اولا المستطيل. المستطيل كيكون على هذا الشكل هذا. داكوغ. نسميو مثلا A B C D. تري بيان. شنو في نظركم لي زاكس دو سيميتري ديال الريكتانغل اولا ديال المستطيل؟ لي زاكس دو سيميتري عنده جوج. عندكم دوزوه ليا من هنا لا ما دوزوش ليا من تماك، حيت الا دوزتو ليا من هنا وطويتو الورقه ما غاديش لينا النقطه A على النقطه C، يعني ما غيجوش لينا الاشكال مطابقين. اش غنقولوا لهم؟ سوبربوزابل ما غاديش ينتجوا سوبربوزابل. ولكن الحل النهائي عندنا خاصنا نقسموه من هذه الجهه هذه. دونك حيت الا طوينا غيجي هذا الشكل فوق هذا الشكل، وإلا طوينا عاود من هاد عفوا وإلا طوينا عاود من هاد الجهه هادي. المهم نتوما راكم عارفين راه غيجيو سوبربوزابل بيان سور. يعني الريكتانغل عنده دو زاكس دو سيميتري. شنو هما هاد لي دو زاكس دو سيميتري؟ هما لي ميدياتريس et les côtés opposés. Les médiatrices et les côtés opposés. Des médiatrices des côtés opposés. Très bien. شنو هو الميدياتريس ديال AB؟ هو هذا. والميدياتريس ديال CT هو هذا بحد ذاته، وديال AB هو هذا، وديال BC هو هذا. تري بيان. يعني لي ميدياتريس كيمروا لينا دائما من لو ميليو ديال لو سيغمون. يعني لي كوطي ديالنا درنا ليهم لي ميدياتريس كاملين، فهو عباره عن جوج ديال لي زاكس. تري بيان. عنده دو زاكس. تري بيان. شنو هما هادوك لي دو زاكس؟ هما لي ميدياتريس. غنهضروا على لي زاكس ديال هاد الريكتانغل سون لي ميدياتريس ديال من دي كوتي اوبوزي. لي ميدياتريس دي كوتي اوبوزي. تري بيان. نشوفوا اخر حاله عندنا هي ديال بيان سور ديال لو كاري، يعني نهضروا على المربع حتى هو. لو كاري عندنا هو
المربع باللغه العربيه. دونك غنرسموا الشكل ديالنا المربع، الشكل هكا في السبوره عادي. عندنا هذا هو المربع ديالنا. في نظركم شنو هما لي زاكس دو سيميتري؟ نسميهم مثلا ا بي سي تي. شنو هما لي زاكس دو سيميتري؟ عندنا اول اكس بحال المستطيل حتى هو كيدوز من لي ميدياتريس، هو لي ميدياتريس ديال لي كوتي اوبوزي، ها هما جوج. تري بيان، ها حنا لقينا جوج. وحتى بالنسبه لي دياغونال حتى هما بالنسبه لي حتى هما راهم اكس. ها الاخرين حتى هما كيمروا لينا من هنا حتى لي دياغونال. دونك شحال من كلهم كيتقاطعوا في لو ميليو هنايا. شحال من اكس عند المربع؟ عنده 4 اكس دو سيميتري. 4 اكس دو سيميتري. داكوغ تري بيان. شنو هما هادوك لي زاكس دو سيميتري؟ عندنا 2 دياغونال et 2 médiatrices. شنو هما لي دياغونال؟ يعني الاقطار et les médiatrices. يعني جوج ديال الدياغونال وجوج ديال لي ميدياتريس عطاتنا 4 اكس دو سيميتري ديال لو كاري. تري بيان. هادشي اللي عندكم في هذا الفيديو هذا. كنتمنى تكونوا استفدتوا. ما تنساوش تكتبوا لي في التعليق اش من درس بغيتوني نشرح لكم المره الجايه. بيان سور الهندسه راه ما فيهاش شي حاجه. الهندسه بيان سور غير حفظوا الخاصيات وعرفوا شنو هي هذه وكيفاش كنرسموا هذه. كاين الاستاذ اللي غيبازي لكم على الخاصيه خصكم تحفظوها. مثلا المربع يقول لكم شنو هما لي زاكس دو سيميتري ديالهم، خاصكم تكونوا حافظينهم. وشنو هو المود ديال الريكتانغل، ديال التريانغل ايزوسيل ولا تريانغل ايكيلاتيرال ولا اللوزانج. خاصكم تحفظوا الخاصيات. كاين الاستاذ اللي غيبازي لكم على الرسم. غيبرك عليك ارسم. هل بين ان بعض الخطر يعطيك املاء الفراغ، بعض الخطر يقول لك مثلا يرسم لك واحد الشكل اللي هو كاع مشبك ما عرفتي راسو من ساسو. يبقى يقول لك واش هادوك لي دو، واش هذه ميدياتريس ديال سيغمون، واش هذه. فهمتوا؟ بيان سور اللي كنتبعني راه عطيتكم واحد التمرين مشبك تبارك الله في هادشي ديال لي زاكس اولا لي سيميتري سنترال و سيميتري اكسيال. يعني كاين الاستاذ اللي كيبازي على هكا وكاين الاستاذ اللي كيبازي على الحفاظه. دونك نتوما شدوا بجوج، كلشي داكشي بجوج. ماشي شي حاجه الهندسه. دونك غير فهموا الدرس وراكم ما تلقاو حتى شي مشكل. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. قلت لكم تكتبوا لي في التعليق اش من فيديو بغيتوني نشرح لكم. دمتم بخير، الى فيديو اخر ان شاء الله.